Révision grammaticale et linguistique, première partie. Révision linguistique. لمعرفة اليوم نطرح السؤال Quel jour sommes-nous aujourd'hui? أو Nous sommes quel jour aujourd'hui? نجيب Nous sommes le lundi ou mardi, mercredi ou jeudi, ça dépend du jour de la semaine. لمعرفة الشهر نطرح السؤال En quel mois sommes-nous? الجواب Nous sommes au mois de janvier ou février, juin, على حسب, ou bien on dit nous sommes en juin, juillet ou août, على حسب الشهر. لمعرفة السنة نسأل En quelle année sommes-nous? En quelle année sommes-nous? نجيب نص en 1997 par exemple نحن في 1997 أو nous sommes en 2021 على حسب السنة. للسؤال عن تاريخ اليوم نسأل Quelle est la date aujourd'hui? Ou Aujourd'hui la date c'est quoi? نجيب par exemple aujourd'hui le samedi 12 juin en 2021. لسؤال الشخص عن الوسيلة التي يذهب بها إلى الرباط نسأل Comment vas-tu à Rabat? Ou Par quel moyen de transport vas-tu à Rabat? يجيب Par exemple, je vais à Rabat par le train ou bien je vais à... لسؤال الشخص عن الملابس التي يفضلها نسأل Quel vêtement préfères-tu mettre? أو Qu'est-ce que tu préférais mettre? فيجيب Je préfère mettre costume, robe, chemise noire, chemise blanche, ça dépend. لسؤال شخص عن الفواكه المفضلة لديه أو الخضرة أو الخضر المفضلة نسأل Quel est ton fruit préféré? يجيب Je préférais banane, pomme, orange على حسب ذوق كل واحد. لسؤال شخص عن الحيوان الذي يفضله فنسأل Quel est ton animal préféré? يجيب Je préférais ou bien mon animal préféré est Révision grammaticale. الآن سنحاول أن نراجع بعض دروس الجرامر. La phrase français. إذن أول درس نأخذه في الجرامر هو الجملة الفرنسية. تتكون الجملة في اللغة الفرنسية من 3 عناصر sujet plus verbe plus complément. Sujet plus verbe plus complément. Par exemple, je suis grand. Ali va à l'école. Le professeur explique la leçon. Donc, واضحة هنايا je et Ali, le professeur, son sujet. Verbe être suis, va, verbe aller et expliquer, verbe au premier groupe. Sont des verbes. Et aussi, عندنا grande, à l'école et la leçon, ce sont des compléments. Le sujet. الفاعل. Le sujet peut être يمكن أن يكون pronom comme je, tu, il, nous, vous ou bien peut être un nom. Non, existe 2 types de nom propre, اسم عادي, Salim,
أحمد، خالد، نعيمة. أو بيان نون كومان اسم مشترك، مثلا اسم مدرسة، اسم مدينة. هذا هو الفرق بين نون بروبر و نون كومان. لو فيرب هو الطرف الرئيسي في الجملة، لأنه هو اللي كيحمل لينا المعنى ديال الجملة وأيضا يعطينا الزمن. باختصار، باش ما نطولوش الشرح الأولي، لأننا مازال غادي نرجعو فيديوهات أخرى إن شاء الله ونطرقو لو فيرب بصفة دقيقة أكثر. هناك 3 مجموعات للفعل. عندنا لو بروميير جروب كو سو تيرمين ينتهي دائما بER. لو فيرب دو بروميير جروب في لا كونجوغاسيون ديالو سهل جدا، فقط أنني سوفي أنني نحفظ فيرب واحد ولا تيرمينيزون نعممها على الباقي. أوسي بالنسبة لدوزيام فيرب كو سو تيرمين باغ ER كوم فينيغ، أيضا نحفظ فيرب واحد ونعممها على الباقي لأنهم سون دي فيرب إيريغوليي. Par contre le verbe de troisième groupe هو واحد المجموعة اللي كتلزم علينا أننا نراجعو الكونجوغاسيون ديالها، لأن ميمكنش أنهم يكونوا متشابهين بين فعل و verb. لي تيرمينيزون ديالهم كاين ER، كاين OER، كاين ER، كاين RE، شبيهة للبروميير جروب وشبيهة أيضا للدوزيام جروب، لذلك يجب أن ننتبه لهذه المجموعة بالذات. لو كومبليمون هو مكمل المعنى للجملة. معنى في اللغة العربية كما كنقولوا هو ما وقع عليه فعل وفاعل. هناك أنواع كثيرة من لي كومبليمون. عندنا لادجيكتيف، عندنا لي زادفيرب، عندنا لي كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو، دو مانيير، دو طون، هادو ظرف مكان زمان. عندنا لا كوز، عندنا لا كونسيكونس. هادو كاملين إن شاء الله غادي نتعمقوا فيهم أكثر، فقط الفيديو الأولي كانت إشارة لهم. من ثم إن شاء الله سلسلات أخرى سيكون شرح مبسط لكل لي زارتيكل أو الأدوات. لي زارتيكل انديفيني، أدوات النكرة عكس المعرفة. كاللغة العربية عندنا المعرفة وعندنا كلمة نكرة. في اللغة الفرنسية لي زارتيكل انديفيني هما pour les masculins singuliers المفرد المذكر مثل un ami، un garçon. une féminin singulier أو مفرد المؤنث، une école، une femme. أو نجد دي جمع بنوعين، يعني le féminin et le masculin de pluriel، مثال des élèves، des femmes. les articles définis عكس les articles indéfinis هما أدوات المعرفة. كيف ما كاين عندنا في اللغة العربية ال، في اللغة الفرنسية عندنا لو ou bien l'apostrophe pour المفرد المذكر masculin singulier. عندنا لا féminin singulier مفرد مؤنث، وعندنا لي pour les masculins les féminins de pluriel. بالنسبة للمفرد المذكر الفرق بين لو و l'apostrophe، هذيك الابوستروف كنديرو لها كان الكلمة كتبتدئ بلي فويال، وحنا كنعرفو لي فويال هما ا، او، اي، او، يو، إيكغيك. يعني أي اسم كيبدا بفويال ماسكولا سانغولي كنديرو هاديك ابوستروف. هذا هو الفرق اللي كاين بين لو و ال. غادي نشوفو دابا لي زارتيكل كونتراكت او بيان ادوات الادغام. هاد لي زارتيكل كونتراكت كيكونوا عندنا واحد دو بريبوزيسيون، حروف الجر ا و دو كيكونوا قبل من الارتيكل ديفيني، وكيكون عندهم واحد المعنى وتستعمل بكثرة. غير خاصنا نميزو شوية الفرق بيناتهم فقط وصافي. ملي كنلقاو مثلا ا اكسون زائد لو كنعوضوها ب او، و بيان دو زائد لو كنعوضوها بدو. يعني هاد التغيير هذا كيحدث فقط في الماسكولين سينغولير، في المفرد المذكر هي اللي كتوقع لينا ديك ا زائد لو تساوي او، و بيان دو زائد لو كتساوي دو، كوم دو ليسي و كوم او ليسي. الآن عندنا لي زارتيكل بارتيتيف، أدوات الزئة اللي هما دو المفرد المذكر، دو لا مفرد المؤنث، دو لو اسم مفرد بنوعيه،
هنا مذكر مؤنث غير كيكون مسبوق بحرف متحرك، قلنا دي فويال اللي هما أ و أو و إي و أو و أو إيكغيك، وعندنا دي. هاد لي زارتيكل بارتيسيف فقط بعجالة باش نفهموها، هي ملي كنقولو مثلا جو مونج دو بان، شنو كنقصد هنايا؟ ما كنقول دو بان يعني الخبز، ولكن أنا ما غاديش ناكل الخبز كامل، غادي ناخد غير جزء من الخبز، يعني غير دو بان. أو بيان جو بوا دو لو، يعني ما غنشربش الحليب، الحليب اسم شامل لسائل معين، أنا غادي نشرب فقط هداك الكأس، يعني هداك الجزء من الكل، يعني هداك الجزء من الكل كيتسمى ارتيكل بارتيتيف فقط. هذا هو الشرح المبسط ديال هاد لي زارتيكل بارتيتيف. هنا خاصنا نميزو بين دو لاكسون، باش هنا غادي نميزو بين لارتيكل كونتراكت و لارتيكل بارتيتيف. علاش قلت لكم في لارتيكل كونتراكت انتبهوا، والباقي راه جيد سهل. لي زادجيكتيف او بالعربيه الصفه او النعت. لي زادجيكتيف ديمونستراتيف صفات الاشاره، ملي كنبغيو نشيرو لشي شخص نادي ولا نعتو نستعمل هاد لي زادجيكتيف ديمونستراتيف. سي هذا بالنسبة للمفرد المذكر، هذا كتاب، هذا صديق، هذا ولد. سيت هذه مفرد مؤنث، هذه سيت في، سيت école. سي جمع مذكر مؤنث، سي garçon، سي في. les adjectifs possessifs أو الصفات الملكية، يعني أقصد بالملكية يعني شي حاجة واش ديالي أملكها أنا ولا أتملكها أنت أو لا يملكها هو أو هي، بمعنى أننا شيء نملكه أو يملكه آخر. مثلا غنقولو مثلا محفظة، كارطابل، غنقولو مون كارطابل، طون كارطابل، سون كارطابل. هادو هما صفات الملكية. فقط ملحوظة هنا بالنسبة لزادجيكتيف بوسيسيف مون، طون، سون، كنستخدموها عوض ما، طاسة، وخا يكون اسم مفرد مؤنث إلا كنبدو بحرف متحرك يعني فويال. مثلا ما وراه إيكول هي فيمينا، ولكن منقدرش نقول ما إيكول، كنقول مون إيكول. طامي كنقول طون أمي، ما يمكنش ليا نقول سا يونيفرسيتي، كنقول سون يونيفرسيتي. هذا هو ليكسيبسيون الواحد اللي كاين في هاد لادجيكتيف بوسيسيف.